نجيبوا les vrais مشاهير. كاين مشاهير وكاين c'est bon، فوتوها هذه، عزو تقطعوها، ماشي تفوتوا اللي تبغوا. التجربة كانت كما باقي يعني التجارب الاخرين، الحمد لله الحمد لله. هذا العام شوية كانت احسن، لانه في les chiffres، في نسب المشاهده، في اصداء من عند الجمهور. كما العادة، يعني لما تكون خاصة معك دكتور يعني في المسرح وفي التلفزيون كما عبد القادر جريو، راك في الطريق صحيح. يعني انا لو كان نكون وحدي بالك يكونوا بعض الهفوات، ولكن عمل عبد القادر جريو كبير بزاف، c'est pour ça يعني الاجتهاد تاعو كبير والتدقيق تاعو كبير، c'est pour ça العمل يكون ناجح. ساره اختي، ساره نبغيها، ساره فنانة، كانت تاني professionnelle، منضبطة، تخدم خدمتها، حابة تنجح، الحمد لله نجحت وحبوها الناس في دور سعديه، ودارت مشاهد شابه بزاف، وما ندمناش حنا اللي كانت معنا، ديكوفريناها كانسانه، انسانه طيبة، ونتمنى لها التوفيق. كاين بعض الافكار، كاين بعض الكتابات، كاين نشوفوا واش بغى ربي ان شاء الله، كلشي بالمكتوب، لكن انا بصدد يعني نطيبوا في حاجة يكون درامي ان شاء الله اللي كتب الله. Non non ولاد الحلال، non non non. كاين casting، كاين casting، كاين بعد المخرج يجي مخرج يشوف les profils اللي راه حابهم. طبعا اكيد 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 راه يكون اعلان عن casting، وحنا عمرنا ما درنا casting مغلق. في ولاد الحلال casting كبير، وفي بابور اللوح casting كبير. طبعا ما كناش حنا المنتجين، كنا ممثلين بس، و même هذه المرة محال نكونوا حنا المنتجين، ونتمناو له التوفيق هذا العمل. تقلق باطل، تقلق، هو انسان تقلق، ولا كان عندها غيره على عمله ولا stress على العمل تاعه، شاف باللي هذيك معنا عليه ما عندها حتى علاقة. هذه قلت لك ما نقدرش نجاوب parce que صورة تاع انستغرام، تاع تيك توك، تاع فيسبوك، ما نقدرش نجاوب عليهم، كل واحد الله يسهل عليه. دابا كاين des spectacles بزاف en France، parce que غادي نكون في ال théâtre ابولو، théâtre معروف جدا وين يلعب قاد المالح. راح غادي نكون chaque week-end à partir du mois de septembre، octobre، novembre، chaque week-end نكون في théâtre ابولو. يعني انتقلت لمرحلة واحدة اخرى في sur scène، يعني جولة فنية وعروض في فرنسا. نقول لهم استعقلوا وبركم ما ديرونا في قباحه، surtout الصغيرة هي اللي نخاف عليها بزاف، نبغيها بزاف. موت عليك يا مينا، مينا غنيت عليها واحد الغنية وطولت باش ندير لها كليب، كل خطره تقول لي بابا وين الكليب، قريب الكليب بنتي. على الاولى دير نواظرك ودير الباسمه تاعك، هي تستعقل. نحبهم، راني عايش في الدنيا على جالهم، راني عايش على جالهم في الدنيا. ما live المشاهير يعطيكم الصحة، ولكن جيبوا les vrais مشاهير. كاين مشاهير وكاين مشاهير، جيبوا les vrais مشاهير. C'est bon، فوتوها هذه، عزو تقطعوها، ماشي تفوتوا اللي تبغوا، جيبوا les vrais مشاهير. السلام عليكم.